يعطيكم ألف عافية. اليوم إحنا موجودين في run اسمه Rattle Me Bones run. هذا جمعوا فيه أموال عشان ال cancer patient، خاصة cancer تبعون العظام. زي ما شايفين أنا لابس لبس غريب ديناصور، وجاهزين لأنه الثيم تبع هذا ال run دايما هو الهالوين، لقربه من عيد الهالوين، فحبينا نكون شكل غريب. تفرجوا معي. إذا عجبك هذا الفيديو اعمل like و subscribe للقناة واعملوا share مع أصحابكم.